فوزي، هل تعتقد بأن هذه المجموعة التي اختارها بيتكوفيتش قادرة على الذهاب بعيدا في المونديال؟ هل تثق أنت في هذه المجموعة؟ بعيدا وين محمد؟ نلعبوا كاس يعني أقل شيء نمروا الدور الثاني. أنا بالنسبة لي بالدور الثاني ب 48 فريق، واحسن راح يكونوا 4 ولا 5 احسن، 8 احسن توالي، 8 احسن ثالث اظن، ولا ما رحناش في الدور الثاني بالاخر. معناتها الاشكال راهو في اللاعبين والطاقم. نعم، كل الامكانيات راهي موفره باش قلت لك اقل شيء الدور الثاني، يعني ممكن ان شاء الله ابعد من الدور الثاني ان شاء الله. نعم، ولكن انت هل تثق في هذه المجموعه؟ ولا لعبوا لاعبين اللي يقدروا يتضاربوا فوق الميدان. انا اظن باللي كاين مستوى، كاين لاعبين اللي يقدروا يمدوا الافضل في هذا الكاس العالم. ولكن المقابلات هي تبين لنا محمد نقدروا نشوفوا هكذا ما تكون احسن قائمه في العالم. نعم. ولكن فوق الميدان لازم تكون في المستوى. اظن باللي اللاعبين راهم واجدين وجاهزين باش نبداو كاس العالم. انت متفائل ام لا فوزي؟ كيفاش بيان سور مع الفريق ديالي المنتخب الوطني ماذا نديروا احسن دوره. لا، لكن هل انت متفائل بالنظر للمجموعه التي وقعنا فيها، بالنظر لقوه المنتخب الارجنتيني بطل العالم، منتخب النمساوي ايضا خطير؟ كاين لقاءين رايحين يجيونا صعاب. الارجنتين والنمسا ماشي مقابلات سهله. مع الاردن بلا ما نحقروا المنتخب الاردني، احنا رانا افضل من المنتخب كرويا. نعم. واش عندنا كما يقول لك خبره، اظن باللي افضل لاعبين من المنتخب، ولكن باحترام. نعم. نحترموهم، ولكن فوق الميدان اللي نبينوا ولا كنا الاحسن والافضل فوق الميدان. محمد ما نقدرش نقول لك المقابلات ما يتشابهوش. نعم. والمقابلات ماكش تلعب مقابله كما يقول لك بطوله افريقيه، اليوم راه كاس عالم. ماذا تتوقع من مشاركه الجزائر في كاس العالم؟ انا نشوف باللي نقدروا نجوزوا للدور الثاني محمد. ومن بعد عندنا حكايه واحده اخرى، كي نجوزوا للدور الثاني المنافس شكون اللي راح يقابلك، ومن بعد نديروا حساباتنا كما المدرب قلتها في الاعداد السابقه، اذا تاهلنا في المركز الثاني سنواجه منتخب إسبانيا بنسبة كبيرة، لأنه سيحتل المركز الأول في مجموعته. إذا احتللنا المركز الثالث وتأهلنا ضمن أفضل الثوالث، قد نواجه الولايات المتحدة الأمريكية، قد نواجه كندا، قد نواجه ألمانيا، فيه منتخبات ربما أقل قوة من المنتخب الإسباني. إذن يبدو التأهل في المركز مع أحسن الثوالث أفضل من التأهل في المركز الثاني. أما إذا أحدثنا مفاجأة وتأهلنا في المركز الأول ستكون الأمور أسهل. ولاد حدا مع الإسبان راهو مقابلة تكون صعيبة، ولكن في كرة القدم غير مستحيلة. مالغري على بالنا باللي الفرق الكبار صعب تلعب معهم محمد، ولكن راح تلعب. نعم. ولا تكاليفيت انت في المرتبة الثانية. فوزي، أعلم بأنه سابق لأوانه، لكن لو طلبت منك توقعاتك الآن قبل 17 يوم من أول مواجهة، النتيجة مع الأرجنتين، مع النمسا ومع الأردن، كيف ترى نتائج المنتخب الوطني؟ فوز، تعادل، خسارة مع الأرجنتين؟ ما تقدرش هكذا. معليش فوزي، مع الأرجنتين مقابلة صعبة محمد. مع الأرجنتين راح تكون مقابلة صعبة. كل المباريات صعبة في المونديال. لا ولكن فوز، تعادل، خسارة؟ ما نقدرش. ماذا بيا تعادل مع الأرجنتين. مع النمسا ماذا بيا ما نخسروش. تعادل ماذا بيا. ومع الأردن ماذا بيا نربح. نعم. مع الأردن دوك ولا ما ربحش الأردن محمد. نعم. كيفاش راح نقابل المنافسين اللي تتوقع فوزي تعادل امام الارجنتين، تعادل امام النمسا، وفوز امام الاردن ان شاء الله. ولكن المقابلات كاع راح يكونوا صعاب. انت واش راك توجد لهذه المقابلات محمد؟ نعم. ميدو، بيتكوفيتش ركز امس كثيرا على روح المجموعه، والفرد يجب ان يكون في خدمه المجموعه، وصحيح بان النجوم شيء مهم داخل المنتخب أن تكون تملك نجم أو نجمين، لكن دائما يعود ويقول بأن الأهم هو المجموعة وروح المجموعة والتضامن بين اللاعبين. هل أنت مقتنع بهذا الكلام؟ شوف، كرة القدم كاين الإمكانيات الفنية، نعم، الإمكانيات المالية، وكاين النية. هذه هي روح المجموعة. نعم. لما تكون كاينة روح المجموعة وكاع اللاعبين في خدمة البعض، نبداو نشوفوا هذه الأمور في المباريات. كرسي الاحتياط بعد تسجيل المنتخب لأهداف. نعم. لا رياكسيون دي رومبلاسون ولا كيفاش يعيشوا، باسكو اليوم كي نروحوا نتحدثوا كرة قدم، نعم، في هذه الدورة خدا 26 إلى 27 لاعب. نعم. مستحيل يلعبوا في 27. هذا شيء رسمي. نعم. حتى في المباراة الودية أمام هولندا تبدأ تبان الخيارات، ربما غياب بوداوي اللي راح يكون على المباراة هذه بنظر أنه ما دربش طيلة الأسبوع،
ممكن نشوفوا خيار اخر ما كان بوداوي كاساسي، لكن حتى التغييرات راح تكون سي دي شونجمون سيبلي. نعم. ما راحش تكون مباراة ودية شغل ماتش غالا فان داني بعدها اللاعبين يروحوا للعطلة، لا، هي مباراة أكثر منها تحضيرية اللي منها ودية، تحضيرا لكأس العالم. لذلك راح نشاهدوا تقريبا يكون عندهم مجموعة تاع 15 16 حتى 17 لاعب هما اللي معنيين بثلاث مباريات في كأس العالم، بالنظر إلى أنه فيها 5 تغييرات الآن وليس 3 مثل ما كان. بعدها سي لا رياكسيون دي جوار كي نفون با جوي، هذا هو لو بلو ديفيسيل ا جيري دون ان تورنوا فيرمي. اصعب ما يمكن تسييره هو تسيير اللاعبين اللي ما راحش يلعبوا، باسكو اليوم نحبوا ولا نكرهوا ليغو اكزيستي، سي اون كوب دو موند. نعم. كاس العالم ممكن مره في حياتك ما تزيدش تلاقى بها. نعم. لذلك ليغو هذاك تاع اللاعبين وهذا انساني. نعم. سي هيومان. نعم. اليوم انا بالك لو كان من نجي ريبيتيسيون 2 3 4 نيميرو ما ندخلش بالك يغدني الحال. صح. فما ادراك بلاعب في كاس العالم. لذلك تسيير المجموعة مهم جدا، نظن لذلك كانت فيه بعض الاختيارات بالنظر إلى هذا الأمر، أنه تسيير المجموعة طيلة الدورة. أنك لما تأتي المنتخب تقبل بأن المنتخب هنا سي لي ميور سي لي ميور جوار الجيريان دون لي 11 بوست. اليوم هذه هي، اليوم كاين أخطاء، ما كاش أخطاء في القائمة بالنسبة له، هو لي ميور 26 جوار الجيريان كي اكزيست اكشوالمون عند بيتكوفيتش هما هاد 26. بيتكوفيتش قال ايضا كلاما مهما، قال باني اعتمدت اعتماد كبير على احصائيات دقيقه من المحضر البدني الذي اعطاني معلومات دقيقه عن كل لاعب. لا اكيد. وي اش تحدثت المره الاخيره لما كنا نتحدثوا على الاصابات كل شيء. اليوم في هذا المستوى يا با بلاص وازار، ما تقدرش تنجح كي تخدم بلو هازار. نعم. لازم تخدم سولون لي تكنيك اللي يخدموا بهم كل المنتخبات في العالم. اليوم الناخب الوطني في القائمه اللي دارها اكيد عنده تقارير طبيه وبدنيه من على كل اللاعبين. اليوم المحضر البدني للمنتخب الوطني يتواصل مثلا كي كان رامي بن سبعيني مصاب، يتواصل مع المحضر البدني لنادي بوريسيا دورتموند، باسكو ابخي يا اون شارج دو ترافاي باش ترجعوا، ما تقدرش تخدموا هازار. لازم يكون عندك كيفاش ولا لونطرينمون، اسكو لا شارج اللي يخدم بها قليله بزاف. دونك هذه الامورات كلها يسيرها الناخب الوطني والطاقم الفني. لذلك هو مادام على راس الهرم، كل لاعب عنده تقاريره الفنيه والبدنيه والطبيه من اجل اختيار اللاعبين اللي راح يكونوا. ابخي هو انسان كيما انا وياكم في دي شوا. نعم. دون لا فيك فو فار دي شوا. والامر اللي شدني شويه فيه البارح في لا كونفيرونس دو بريس ولا من نهار جا، سي كالكان دو ماشي ريزيرفي مي الكاركتير تاعو داير هكذا كيما نقولوا احنا بالعاميه بارد، هو جاي هكذا. ما يغياجي با ترو، ما يهدرش بزاف، مي لو لونغاج كوربورال تاعو البارح، لغه الجسد تاعو البارح تاع واحد يهدر واثق من الخيارات اللي دارها. تحسوا اني با ايزيطون الى